السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا الأعزاء، بخصوص نتائج السادس الإعدادي، عاجل: رسميا ستصدر نتائج الصف السادس الإعدادي الأدبي والعلمي مساء الاثنين، يعني باكر الاثنين. تابعوا هواتفكم لاستلام النتائج عبر منصة نجاح، وفي حال توفرها إلكترونيا سيتم نشرها على قناتنا على التليجرام، راح احط لكم الرابط بالوصف. شنو اكثركم يسألون شلون طلع النتيجة؟ شلون طلع النتيجة؟ مجرد تسجيلك ورابط منصة نجاح راح يجيك اشعار انه النتيجة نزلت، تروح تشوف النتيجة. وايضا خبر الان طلع عاجل: ساعات قليلة ويتم اعلان نتائج السادس الاعدادي عن طريق منصة النجاح او عن طريق ارقام هواتفكم. راقب هاتفكم من اليوم بعد الساعة 12 ليلا لحد الساعة 9 مساء من يوم الى يوم غدا الاثنين. من اليوم هسه شوف، ظل مراقب التليفون الى لحد باكر الساعة 9 مساء، ان شاء الله راح تنزل النتائج. لا تنسون اللايك والاشتراك، وايضا رابط قناة التليجرام بالوصف.